السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي الأعزاء، أصحاباتي العزازات، كيف الحال؟ كيف نتوما؟ بخير؟ صحتكم لاباس؟ بخير؟ كيف درتو مع هاد الموجة ديال البرد؟ أنا جبت لكم واحد الوصفة رائعة وأنا غادي نشرحها لكم دابا. بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الوصفه ديال اليوم وصفه سحريه، وصفه زوينه غادي تصلح الوليدات اللي ما كيشربوش الدواء الطبيعي بالنسبه للبرد، لا الكحه ولا الزكام ولا هاد الموسم هذا، هاد المرض هذا اللي داخل دابا لهاد الوليدات مساكنين مقهورين بالبرد. جبت لهم هاد الوصفه هذه زوينه ومخيره حتى الناس الكبار، وهي في نفس الوقت كداوي وفي نفس الوقت مساج للمفاصل. على بركه الله غادي نبدا. نقول لكم مكونات. عندنا قرنفل مطحون بما يسمى المسمار، ها هو قرنفل. عندنا عرق الصوص، غادي نحتاجو منهم غير معلقه ما نحتاجوش بزاف. عرق الصوص هذا هو عرق الصوص، بغيتو مطحون غادي نحتاجو مطحون. عندنا نص كاس ديال زيت العود، عندنا الفازلين اللي غادي هي المكون باش غادي تجمع لنا هاد هي المساج، هي اللي غادي نخدموا بها هاد المكونات. وعندنا واحد المكون رائع الخام اللي ما كاينش هنا، ما تيكونش هنايا، هو هذا تيقولوا ليه فليو، تيقولوا ليه فليو الكريستالي، تيقولوا ليه فليو البلوري، تيقولوا ليه الديامون، تيقولوا ليه بزاف. عرفتوا المنافع ديال هذا؟ منافع رائعه، منافع زوينه بزاف. هاد شويه هذا 14 درهم هاد العطار، هو راه كاين حاليا كيتستورد من الهند، هو ماشي ديال هنايا ولكن راه زوين. هذا راه فليو هذا بحال قلتي الروح ديال فليو اللي كنخدموا بها. انا غادي نوريكم هذا المخير البرد، المخير السعال، المخير هذا الاختناق ديال الانف، مخير بزاف زوين. انا كنستعملو بزاف في الوصفات لوليداتي خصوصا في هذه الفتره هذه، الله يشافي الجميع. بسم الله، غادي نبداو ناخذ كاسرونه بحال هكا، غادي ناخذ هاد الفازلين بغيتها كامله. غنديروا هاد الذوب وانا معكم. بالنسبه للبنات لهذا الروح فليو ما ديروش تكثروش بزاف، انا محددش لكم الكميه، غديروا بحال هكا غير واحد شويه اللي غادي تهزوا، اللي غتفيكم مع هاد الكميه ديال الفازلين اللي كاينه. الا كنتو غادي ديروا نص الكميه ما تكثروش، المهم غير واحد الحبيبات قلال بحال هكا اللي غادي يكفيكم، لانه راه حار بزاف. من بعد ما دابت لي الفازلين مزيان، من بعد ما دابت الفازلين مزيان، ها هي باقا كتذوب، انا ما بغيتهاش تحرق بزاف. غادي ندير معاها داك نص كاس ديال زيت العود، ياك غندير معاها معلقه ديال عرق الصوص، غندير معاها معلقه ديال القرنفل. وهذا راه ديجا انايا درت منه واحد جوج حبيبات. الفازلين البنات راه ديروا اي فازلين، ماشي بالضروره تكون فازلين يعني بلا مارك ولا راه اي فازلين. من بعد ما كنخلطوا هاد الخلطه هذه بحال هكا، كنخلطوها مزيان. ها نشوف الفازلين دغيا كتجمع، ما كتاخذش واحد الوقت، دغيا كتجمد، ما كتاخذش واحد الوقت كتير، دغيا كتجمد الفازلين. هانتوما غادي تشوفوها كتجمع، هي غدا وكتجمع هنا من بعد دغيا ما كتجمد مع خلطناه البرد راه مزيان، تتجمد. هانتوما الدواء اللي حطيت لكم الصوره ديالو اللي كنت كنحتاجو ديما على قبل وليداتي، وكنت كنشوف شي حد الا كان برا يجيب لي هاد الدواء هذا، وما كنتش كنلقاه بزاف لينا عييت ما نعطيهم في الدويات، كندهن لهم هذاك الصدر ديالهم. هاد الدواء هاد الوصفه هذه اللي صوبت راه مشابهه بحالها، فيها فليو، فيها مكونات طبيعيه احسن من كاع من هذاك. الفازلين شي حاجه اللي هي عاديه، ماشي مشكل دهني به، حيت هي غادي تجمع لينا هذاك المكون باش نقدروا ندهنوا به، ما يمكنش نديروا غير زيت العود بوحدو.
هنا بعد ما خلطنا المكونات مع بعضهم، هانتوما كيف كتشوفوا غادي نديروهم في القرعه ديال الدجاج اللي تكون معقمه من قبل، خاصه بهاد الدواء هذا. خاصها تكون يعني كتسد مزيان، كتسد باش ما يدخلش ليه البرد، الا حيت كان كيدخل ليه البرد راه غيقدر يغمل. من الاحسن يكون الاحتفاظ في الثلاجه، تحتفظوا به في الثلاجه يكون في المكان بارد. ملي تبغيو تستعملوه راكم غادي ديروه في واحد الباماغي حتى يسخن مزيان وتخدموا به، يعني تخدموا به مساج، تماسيو به الوليدات الصدر ديالهم اللي تكون فيهم الكحه والسعال. والله العظيم الا وصفه رائعه. هانتوما كيف كتشوفوا راه في نفس الوقت راهي يعني وصفة حتى للتجميل، ماشي فقط غير للدواء، وصفة حتى للتجميل. تقدروا دهنوا به اليدين والرجلين وتلبسوا عليهم التقاشر، غادي تخلي الرجلين رائعين. يعني كتشوفوا القرقسوس عنده مكونات رائعة في التجميل، القرنفل كذلك فهو راه مزيان المفاصل وكل شيء. الفازين مرطب، زيت العود حتى هو كذلك راه تيرطب وتيعطي واحد الجمالية للجلد ولا البشرة، تعطيها شي حاجة اللي هي رائعة صراحة. هذه وصفة أنا ما حطيتها لكم أخواتي حتى جربتها وعرفتها بأنها يعني لقيت عليها واحد النتيجة. جربتها ماشي غير للأطفال حتى للزوج ديالي، ونقول لكم بأن هي راها كتعرق راه كتسخن. حاول واحد إلا كان غادي يخدمها يديرها في الليل والغد ليه الصباح، من أحسن ما يكونش غادي خارج، يكون صباح باقي ناعس في الدار. لحقاش هي باش هذاك زيت العود وهاد القرنفل عرفت الواحد ما يضرب وما يعاودش يزيد يضربوا عليهم البرد. ملي كتخدموها تديروها بالليل راه هي كتعرق، الواحد يتغطى مزيان وحط حويجات وحده باش يعاود يبدل دوك الحويجات اللي غادي يعرق فيهم، كتخرج هذاك الشيء. ولكن راه كتهد صراحه والله العظيم انا جربتها درتها لوليداتي، الحمد لله نحمد الله ونشكرو ملي تينعسوا بالليل. والله العظيم الا بنتي كانت فيها كحه لمده ديال شهر كامل، شهر كامل وهي كتكح، ما خلينا لي زونتيبيوتيك الدوايات ديتها البنورج والو. ولكن هاد الوصفه هذه جابت معايا واحد النتيجه رائعه. كنتمنى لكم الشفاء الجميع، الله يشافي لكم وليداتكم كامل، وليدات جميع المسلمين. الله يشافي لكم امهات ديالكم والاباء ديالكم ان شاء الله يا ربي، ويشافي الجميع. كنتمنى هذا الفيديو ده يلقاكم في صحه جيده، والله يجيب الشفاء يا ربي في هذا الموسم هذه وفي هذه الفتره هذه. راه كاينه واحد الفتره اللي هي صعيبه في هذا المرض هذا. الله يشافي الجميع، والله يبعد علينا هذا الوباء وهذا المرض يا رب العالمين. والله يشافي جميع المسلمين يا رب يا رحمن يا رحيم. هانتوما اخواتي شوفوا كي ولا من بعد ما تجمد، ها هو تجمع دوك المكونات تجمعوا. شو كي ولات الفازلين وزيت العود، ولو زيت العود راه تجمعات، شو باقي راه باقي سخون باقي ما تجمعش عندي الوسط مزيان. غنشوف كي يولي القوام ديالو، من هنا من بعد تشدوه وتخدموا به. من احسن يكون بحال هكا ويكون سخون شويه فاش تبغيو تخدموا على البلاصه اللي هي اللي نتوما لاش بغيتو، واش الكحه ولا الروماتيزم ولا البروده ولا الركابي لاي حاجه. شوف من بعد انك تستعمل كيخلي البشره زوينه في الصراحه، كيخلي البشره رطبه، يعني شي حاجه اللي هي طبيعيه ما غاديش تخافوا منها. فهاد المكون هذا راه طبيعي. اخواتي كنتمنى هذا الفيديو هذا عجبكم، وكنتمنى نكون ان شاء الله نكون في حسن الظن ديالكم ونجيب لكم وصفات زوينه اللي انا استعملتهم بالتجربه ديالي. في اخر فيديو ان شاء الله غادي نحط لكم المكونات اللي انا استعملت والمنافع ديالها والفوائد ديالها. كنتمنى ان شاء الله نكون ما طولتش عليكم ونكون خفيفه عليكم. شكرا لكم كاملين يا ربي، وكنتمنى تدعموني في القناه ديالي. وشكرا جزيلا لكم كاملين المتابعين والبنات اللي هما كيسولوني، انا غادي نجاوبكم على كل حاجه.